السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنا هيدي السيارة بي ام اف 10. في عنا مشكلة، ما بيفتح كونتاك ولا بتضرب مارش. هلا إذا بقرب المفتاح لهون ما حاستحكم. فتح كونتاك، بضرب مارش، ما في شي. تمام، ولا بيفتح ولا بيسكر. قصة السيارة هيدي انه مدري شو كانوا عم يعملوا بالكاس وخربوه. انا حفكه لبرا ونعمل له عملية جراحية ان شاء الله خير. هذا هو الكاس، بيركب هون بهالزاوية فوق. تمام، ان شاء الله خير. من فكه شوف اذا فينا نصلحه. شباب، مشان نصلح الكاس هذا مضطرين نشيل الكمبيوتر لبرا ونقرا المعلومات. بحاجة انا للدي فلاش لحتى اجيب الاي اس ان نمبر الطويل وركبه بالفايل الجديد وبرمج عليه مفاتيح 2 جديد. نجرب هالطريقة ان شاء الله خير. هذا الماسك تبعه تبع البروسيسور. بنلاحظ انا قاطع خط هون مشان في عنا ريزيستانس. عادة هذا لازم عطول نشيله لبرا. مشان ما شيله ركب، انا متعود انه احط شريطة. هاي الشريطة برجع بوصلها محلها. تمام، هاي التوصيلات هون كله تمام. نيجي عليها لهيدي بنلاقي الرسمة موجودة. مثل ما حكينا عم يقول لك انه ايام هذا لازم تشيله، بس عادة على طول انا بشيله لهذا. لذلك انا قطعت الخط هون، قطعته، حطيت له شريطة برجع بوصله. تمام، هذه الرسمة موجودة بالفي في دي اي بروج. اول خطوة نيجي نعمل باك اب. تمام، immobilizer بي ام باك اب. اوكي، بعمل ريد. هي ارى المعلومات تبعت الدي فلاش الابروم. هلا بحفظه مثل ما حكينا يا جماعة. هيدي في الواحد يقراه كيف ما بده. انا حابب اقراه بهالطريقة هيدي. ناخد واحد جديد نسميه مثلا كاس 4 نيشت اوكي، يعني منه منيح. ابروم تمام. ونفس العملية الفلاش نقرأه. هلا أنا عم بقرأ البي فلاش اللي هو الفلاش، بياخد وقت كمان وبحفظه. تمام، بهالوقت هذا
انا نزلت من النت هذا واحد، هذا رقمه مثل ما حكينا. انا بيهمني هذا اكتر شيء سي جي. اوكي، الرقم برمت على الانترنت كله ما في نفس الرقم هذا، ما لقيت. المهم بالموضوع مشان الواحد ينتبه، المهم بالموضوع هيدي الكلمة، هذا الماسك لازم يكون متطابق، غير ماسك ما بيمشي الحال. هذا الماسك الصح. اوكي، بده وقت السن ليخلص. هيدا خلص قراءة الفلاش. كمان سيف فلاش. هو بي فلاش، هو دي فلاش، منا مشكلة يعني، بس مغير الأسامي. الفلاش هو البي فلاش، والإبروم هو الدي فلاش. سيف. هلا أنا صرت محفظهم عندي، و90% أو خلينا نقول 50% الإبروم مضروب، و50% الفلاش اللي مضروب. إذا حابب حدا يسأل شو يعني فلاش شو يعني إبروم، خلينا نقول واحد بده يعمر بيت، بده يعمل الأساس. الأساس هو الفلاش، وفوق منه بيجي الإبروم اللي هو البيت أو المنزل. أنا هلأ هذا برمت عليه بالنت كله، ما في ولا واحد متشابه له نفس الرقم. تمام. بيهمني من الموضوع أنا أكتر شيء إنه يكون هذا الكاس سي جي، و525 530 بدي اياه انا اف. لقيت واحد وعملت له داونلود، بس بدي اعدله على المفاتيح تبعت هالسيارة. تمام، خليكم معنا ان شاء الله خير. تمام، انا هلا حفظت كل شيء هون، وجايب من النت البي فلاش والدي فلاش. انا بس هلا بدي احاول اصلح البي فلاش، اعمله واعمل مفاتيح وجرب. اذا ما هيك بدي اضطر ارجع فك وركب الفلاش. ما حركب الفلاش، حخلي مثل ما هو لنشوف اذا بس الابروم مضروب ولا لا. مثل ما حكينا هذا انا منزله من النت، هذا رقمه، لانه نفس الرقم هذا ما لقيت بكل الانترنت، ما في. تمام. مثل ما حكينا هذا الابروم الاوريجينال تبعي انا، وهذا الابروم من النت. يعني اذا لما نشوف هون اكيد في اختلاف كبير كتير. وين صار هذا؟ بنلاقي في اختلاف شاسع، لانه في مفاتيح وفي معلومات. ما بيهم هذا الشيء كلياته، ما بيهمني. انا بيهمني هلا انا شغله انه فوت على هذا البروجرام كاس فور لود ابروم اوريجينال. هذا الابروم اوريجينال. اوبن. بنلاقي الفريكوينس والفين نمبر. انا بيهمني الموضوع هلا اكتر شيء كوبي فين اوريجينال. تمام. الفريكوينس تبعيته مهمة جدا. اذا بفتح الخط هذا وبياخد الدي فلاش اللي جبته من الانترنت، بنلاحظ على شغله هون، اعطاني الاي اس ان تبعه. اوكي، الاي اس ان اعطاني اياه. واذا بنفتح الخط تبعنا نحن هذا الابروم، بنلاقي انه هون ما اعطاني اي اس ان، ما في شيء. تمام، اصبح مبين معي الابروم هو المودع. الخطوه هلا هي بدنا نغير نحن
مثل ما حكينا الفين نمبر بهذا الجديد، هذا الجديد الفين نمبر هون رقم الشيسي غير هذا، والاي اس ان هون اكيد هذا غير. اصبح انا هلا الخطوه بدي اجيب من الاي اس او من الاي سي يو الابروم. وينه هذا؟ نيجي على الكمبيوتر هون في محطوط كاس كمان. نيجي على الايديت سي 17 دمب. يس لود اي سي يو، هذا دي فلاش اوبن. تمام، اعطوني الاي اس ان تبعيت الموتير اي سي يو اي اس ان كوبي. تمام اوريجينال. هون بنلاقي انه اعطوني الفين نمبر بالاي سي يو مظبوط. اصبح نحن هلا وصلنا على انه معنا شغلتين مهمين هون. اوكي هلا الخطوه الاساسيه هون خلصنا منها. بنرجع بنيجي على الكاس. هلا هذا البروجرام هو بهذا انت فيك تستعمل الفي في دي اي تبعت البي ام، نفس العمليه يعني. لود بدنا نغير هلا، ضيع شوي. وين كنت انا هلا؟ جبنا الاي اس ان. هلا هون بنيجي على الكاس هذا دامب، وبنفتح الخط دي فلاش اللي جبناه من النت. تمام اوبن. بنلاقي اعطاني هون الفين نمبر غير والاي اس ان كمان غير. بنلاحظ هون بده هو يغير هون الاي اس ان تبعت الموتير يحطه بالكاس. اصبح انا شو بعمل هلا هون؟ بياخد هذا بعمل له نسخ وبسجله هون، برجع باخد الفين نمبر وبسجله هون. اصبح انا عندي هلا هدول اثنين سيفهم. ولا استنى هيك لشوف هون في شي غلط. 14 بعده هو القديم عشان الواحد يرجع يأكد مظبوط. باست. هلا 100%. اوكي، والفين نمبر كمان اوكي. هلا بنعمل له سيف. نيو ابروم جديد هلا حطه مع اخويته. تمام. هلا صار في عندي انا هون نيو ابروم. هذا بحطه هون والدي فلاش الاوريجينال تبع الانترنت. بنشوف هلا الاختلاف هون. هذا الاي اس ان القديم اذا بنلاحظ عليه، وهذا الجديد حطه هون. اذا بنلاحظ 1 اف 1 اف هون 1 اف رجع عمل هو هون الشيكسوم اوتوماتيكيا. تمام، هون شيكسوم وهون شيكسوم. تمام، يعني شغلنا نظيف. ونفس الشيء التحتاني. اذا بنلاحظ هلا كمان هون بنلاقي هالفين نمبر
القديم، هذا القديم، والجديد WBA، هي WBA مكفي على هذا هكساديسيمال، هون اسكي 5B910 5B910 الى اخره، كله تمام. اوكي، هذا حديد الان الجولة 100%. نرجع بنعيد. اصبح عندنا هذا الابروم هذا الجديد بدنا نكتبه هون. تمام، افتح هون للكتيبة. ننتبه هلا، الكتيبة غير القراءة. القراءة هي الباك اب. اوكي، الكتيبة انه هلا اذا انا بجي بفتح هون الخط، اوكي، انا بدي هذا النيو اللي هلا عملناه، بفتحه لهون، بقول له اكتبه، بيقول لك ما فيني اكتبه، منه موجود. لذلك مضطرين نحن، هذا بقلبه سكريتي مقفول، يعني بدنا نفتح القفل لحتى نقدر نكتب بقلبه شيء، مثل الخزنة. بنيجي لهون على الكتيبة والقراءة RW، هون Unlock Read Idea، بيقرأ الاي دي تبعيته، لقى افات، هذا مهم جدا، افات ما تنساها. هلا هون نيجي على كلمة Unlock، بنفتح الخط، بيحاول يفتح البروسيسور، هو بيقول لي بدك متأكد، قل له اوكي. تمام، الاف اف هدول مهمين. ايام بتصير هيدي منا مشكلة، نرجع منعيدها كمان مرة. فايلد، ليش يا حبيبي؟ تمام، هلا انه مشي الحال، فتح الخزنة، ما حتلاقوا مصاري اكيد. هلا صار فينا نكتب كتيبة اوبن، بناخد النيو هذا اللي عملناه، متأكد، نكتب كتيبة عليه. خلص كتيبة. بعد ما يخلص كتيبة ضروري جدا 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 تعمل له، ترجع تقفله لوك. قلنا افات بالكبير، اف اف، تنتين اف، قول له اوكي. تمام، هلا قفلوا وخلص البروسيسور. ارجع اقراه، شوف اذا في اختلاف. سيف ابروم تيست.
الابروم تيست. انا هلا هذا الابروم نيو وهذا الابروم تيست لازم يكونوا تمام، ما في اختلاف. اصبح كتب الابروم 100%. زير جود. يعني هاي اول خطوه خلصنا منها، كتبنا الابروم وعملنا الفين نمبر والاي اس ان. هلا الخطوه الثانيه بدنا نعمل المفاتيح. حجهز كل شيء وان شاء الله خير. مثل ما اننا شايفين هلا هذا هو المفتاح الاوريجينال. بالشفره شوي وشوي بنقصه، انتبه ما تنزع المفتاح يعني، وايدك ما تجرحها مشان نرجعه على الصفر. تمام، مثل ما اننا شايفين بالشفرة. هذا واحد وهذا التاني هون. تمام، انا هلا حلحمهم ورجعهم على الصفر. رينيو. هلا انا وصلت كل شي هون. تمام، بهالمبرمجة عرفت انه الكس الابروم تبعه الميجا هرتز هالقد. تمام، هاي بالفي دي اي بروج. الفايل هذا مشان اذا حدا سأل منين جبته، بتفوت بس انت اوبن على بالفي دي اي نفسه، في شيء اسمه داتا بتاخده، بعدين في هون الاف 868. كل واحد حسب الريموت تبعيته، مثل ما حكينا انا اللي عندي 868. تمام، مثل ما حكينا اخذنا هذا، بس علينا بالكتابة هلا هو بيكتبه اوتوماتيكيا. بيعطيني هون اذا اوكي ولا لا. تمام، كتب الفايل اللي هو اسمه رينيو. اصبح هذا المفتاح الاصلي، صار كأنه هلا جديد. هيك خلصنا منه. انا حاعمل هذا وان شاء الله خير. هذا المفتاح الثاني كمان نفس الشيء، نكتبه كده عليه. تمام، خلص. اصبح عندي هلا المفتاحين الاوريجينال مصفرين على الصفر كأنهم جدد. خير ان شاء الله. هذول جاهزين. انا هلا ملزقهم، بدهم بعدين سيكوندين كليبر. تمام، هلا هدول جهزناهم للبرمجة ان شاء الله خير. جهزنا المفاتيح وكتبنا كل شي هون. هلا بدنا نبرمج المفتاحين بهالمكنة. رجع نفتح البروجرام. كاس كيلان لود نيو ابروم. تمام، النيو ابروم اعطوني هدولي. هلا نأكد عليهم. البين نمبر اللي كتبناه مزبوط. اوكي، هلا الكيلومتراج هون ما تغير، بس هو هلا بياخد من السيارة اوتوماتيكيا لانه كانت ماشية 220 بعتقد. الفريكوينس هذا هو اللي بدي اياه. نتأكد مرة كمان. اوكي، والاي اس ان 100%. هاي اول خطوتين لازم واحد يأكد عليهم.
هلا بناخد هون مفتاح جديد، نقول له اعطيني مفتاح جديد. سوري نسيت نحط مفتاح. بيقول لك المفتاح مشي الحال. اوكي، هي اول واحد خلصنا منه. نجيب الثاني كمان نحطه وناخد مفتاح هون جديد، لانه هذا هلا بيعممه بعدين وقت بندور السيارة فيه. اوكي، بيرفكت. اسمع، عملنا هلا نحن مفتاحين. حفك انا هون ونركب وادعوا لنا ان شاء الله خير. اذا ما مشي الحال بدي اضطر اكتب الفلاش، بس ان شاء الله بيمشي الحال يا رب. انا ركبته للكاس وهي المفتاحين هون. نسمي بالله، نقربه على الكويل، نفتح كونتاكت لانج دركن، فتح كونتاكت اول واحد. بيرفكت، هي اول مفتاح. الحمد لله مش الحال. طفي، شكله بطاريته ضعيفة. قفل. اوكي، تاني مفتاح نفس الطريقة. يمكن خدعت انا، لانه المفتاح هذا لازم نشيله من هون، نحطه برات السيارة. مش عم نجرب. تمام. هاي صار عنده مفتاحين والحمد لله. ليتس جو. بيرفكت. ارجو ان ينال الاعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.